أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد الحمد لله المنعم المحسن الديان بالفضل والجود والإحسان بالكرم والمغفرة والامتنان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد الحمد لله الذي أعزنا بشهر رمضان شهر أنزل فيه الرحمة والغفران شهر فيه ليلة هي خير من 1000 شهر فيها كان نزول القرآن الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد الحمد لله الذي وفقنا فيه لقراءة القرآن ويسر علينا أداء الصيام والقيام بحسن الإمكان وسهل التراحم والتسابيح ويعلم من امتنان الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر لله الحمد الحمد لله الذي وعد الصائمين بابا من أبواب الجنة يسمى باب